مالك؟ كوكمان كوكمان يا صباح الخير، صباح النور، صباح الخير، صباح النور. تك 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 تك. صباح الخير، صباح النور. اشنو تقدي تقدي، ها تقدي تقدي، يلا اشنو؟ تك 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 تك. يلا نوض، وحنا راه عاد فقنا. يلا صباح الخير عليكم. بعدا هانتوما كما تشوفوا راني هازه كل شيء. هانتوما كتشوفوا زربيه فوق زربيه، الكراطن حيدت، تصاور كاملين حيدتهم من الحيط. هذا راه كما شفنا راه باقي هو هو. باقي ليا الحوايج خصني نجمعهم. نوريكم البيت ديال الملكي ولا كله عمرته بالكارطون. داك الكارطون اللي غادي نديوه نرحلوه كلشي جمعتو. ها انتم كلشي جمعتو، كلشي هزيتو. ها انتم حتى الماريوات ديالها راه خويتهم. ها انتم شوف كلشي هزاه. هادشي راه الاغلبية 90% غادي يمشي على la cave. ها انتم ها الكوزينة باقا، الكوزينة باقا هزاه. غير هاد جمعت هادو. ها هما، ها هما. ها شوفوا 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 الكوكوط ديالي والكسكس. هادشي مازال كاع ما جمعت، مازال كاع ما جمعتو. الصنادق ديال الماء هادوك حتى هما مازال. ها انتم شوف، ها انا، ها هي ديك l'appartement اللي كنت ساكنة فيها. البيت، هذا الصالون مازال، الصالون غادي خصني نصبنو هو الاول. ها هما دوك الكراتن هذوك اللي فيهم هذيك السلعة اللي غادي نصاوبوا بها الدار، ديك اللي غنرحلوا فيها. ها هو هادشي كلشي جامعاه، شتي كلشي جامعاه، كلشي جامعاه، كلشي جامعاه. ها انتم ها هو ال bureau، ال bureau ها هو. عرفتي حالتي حاله ما نعاودش لكم. عرفتي البيرو تا هو غادي نرحلوه. صافي هادشي اللي عندي، هادشي اللي عندي. ها هي مالك كتفرج، مالك سلام، ما فيها ما تهضر. صافي انا غنوريكم نضرب لكم دويره. هذه ال visite حاشاكم، ها هي نتوما كتشوفوا. هذه الدوش نتوما كتشوفوا، هذه هي الدوش، هذه هي الدوش. ها عندكم الدوش كي دايرة. وهذا بيت الناس راه وريتو لكم. هذا البيت اللي كان بيت ديال مالك، نتوما كتشوفوا حالته حاله، ولكن راه نتوما عارفين راه الرحيل هو داير هكاك. ها نتوما ها الكوزينة، الكوزينة هذه ماشي ديالي، هذه كانت هنايا غنخليها ديال الناس غادي تبقى. ها نتوما كتشوفوا، ها نتوما كتطلع للجرده. صافي. وهنايا الصالون بغيتكم غير تشوفوا تضربوا هذا، ضربوا دويره معايا في الدار حتى نمشي ليها عاد نوريكم. غادي نصلح وغادي كلشي عاد ديك الساعة غيبدا الاكشن، غيبدا الاكشن وغيبدا الخدمة وتماره وملاك تبقى تنيرفيني. علاش نحل الباب نشرب شوية. نتوما صافي اليوم راه دايرة انا واختي نديرو السفه والشتا باقي كاع ما جات. المهم البارح درت مع اختي باش نصاوبو السفه. السفه عاديه بلا دجاج بلا حتى حاجه، تكون خفيفه. وانا من قبيله وانا كنتسنى، ما جاوباتني، ما هضرت معايا. انا غادي نعيط ليها ونشوف واش غادي تجي. عرفتي تشهينا السفه البارح، كنا بغينا ناكلوها الساعه البارح. الراجل هو اللي طيب. انا عيط ليها ونشوف شنو غادي دير. قالت لك تشهات تشهات ما تشهات لو حم. احنا غنشوف. يلا ندوزو، خليكم مع الفيديو. المهم حنا مشينا دزنا قبيله لساتورن، واحد المحل فيه ال électro، كيبيعوا فيه داكشي électro. ايوا وعفا عليا الله وشرى ليا الراجل الماكينه ديال العصاره. ها نتوما كتشوفوا من هاد الشركه هادي، ها هي شركه واعره هادي، شركه غزاله. ها نتوما كيفاش كتحل، بلاتي، كتجبد هكا وكتطلع. ها هي كتطلع بحال هكا. فهذا اللي كيدرق الى درتو الطحين، ها نتوما ما كيخرج لا طحين، ما كاين لا غبره ديال الطحين لا حتى حاجه. المهم فهذا ديال هذا كديروا بها les crèmes، وهذا الاخر كيكات. هادي واقيلا ديال الخبز، وهادي مازال كاع ما عرفت، خصني تنشوف الكتاب نشوف شنو فيه. ها نتوما، ها هي، ها هي هادي الومنيوم، شي حاجه مزيانه ما نعاودش لكم عليها. هانتوما كتشوفوا، هانتوما. هذاك جمع كيمشي معاه هذا، ها هو هذا الاخر. شو سميتو، كيطحنوا به الخضره. بغيتي ديري شي شلاضه، راه كاينين المواس ديالهم، راهم عندي ليها حتى نوريهم لكم. هانتوما هذه هي ديك ديالها، كتحيدي هذه وكتلصق هذه هنا وكتلصق هذه الفوق. شفتوا هكا كتجي زعما ماكينه عجيبه فيها كلشي. كتحيدي هذه، ها هي نحيدها، ها هي فيها حتى هذيك الراس الاخر، فيها هذا الراس. عرفتي راه خصني نخدم بجوج يدين، لحقاش هاد الماكينه راه خصها جوج يدين. ها انتم، ها هي كدور هكا حيتاش خصها ديما تزير. ها انت بحال هكا، ها هي كتعاودي تحيدي كتبدلي. فيها بزاف ديال les machines، ولكن تا على تيساعد نشري هذاك الشيء اللي باقي. المهم شريت وحده اخرى عاوتاني، هذه ديال حيت الصيف جاي، هذه ديال العصير، ديال العواصير. عرفتي راه كطحني فيها كل شيء، راه جربتها خطيره. التفاح كتحطيه هكا بلا ما كتنقيه، الخزو كتحطيه هكا بلا ما كتنقيه، الخيار، جميع الخضره، كل شيء كتلوحوه هنايا، كتعصر هنا وكيخرج من هنا. كتمشي مع هاد la machine هادي كتطحني فيها القهوه، كتحطي تطحني فيها العطريه وجاج والومنيوم. ها انتم هذه هي الشركه، هاي Gastroback. هادي كيمشي معاه هذا عاوتاني تا هو جاج، هذا كتطحني فيه اللوز، الكركاع، كاع الحاجه اللي كتكون قاصحه كتطحن فيه. راه فيها ديك السنان، هانتوما كتشوفوها السنان، عرفتي شي عجيب. كيمشي معاه حتى هذا هو ملي كتبغي دير العصير. هذا جاج، هذا اللي مشى مع هاد الماكينه بلاستيك، هذا جاج. الحمد لله بعدا ملي شريت هذه فيها الجاج. ها انتم شوفوا كتشوفوا، ها انتم عرفتي كتحلي هذه وكتبداي تخشي داكشي اللي بغيتي تطحنيه بلا ما كتعذبي ما والو، ما كتمحني ما والو. انا غنوريكم هذاك السنان ديال هادي، غنوريكم السنان ديالها. وداك الساعة تشوفوا مزيان علاش كتصلح. يلا. هذا هو الكتاب ديالنا. عطاونا واحد الورقة، غيعطيونا واحد الكتاب فابور، normalement كيدير ب20 دولار، ب20 اورو، عطاوه هنا فابور. ايوا ها نتوما كتشوفوا، ها هو الكتاب، هذيك الراس هو اللي عندي هذا ما عنديش، ولكن ما محتاجاش حيت عندي معاه في الماكينة الاخرى. شوفوا هاد سميتو كيدير باستا غزاله، كيديروا بها الباستا. هذيك العصاره ديال العصير حتى هي كتشرى، هادشي كامل كيتشرى بوحدو، هادو وهادو، ولكن انا عندي العصاره. هادي واحد الماكينة كيديروا بها الايس كريم، ولكن انا ما عندي ما ندير بها، داكشي ما عندي ما ندير به. هانتوما ها هي les machines، راه كاينه حتى في الالوان. انا خديت بهذا اللون على حساب الكوزينة كحلة، ما كاين لاش هذيك قوة الالوان. هانتوما ها هو كيوريك شنو غادي كيفاش تستعملي هادشي هذا. هانتوما ها هما فيها بزاف les pièces. هذه حتى على تيساع عاد نشريها. هذه ديال الكفتة، هذه ضرورية ومؤكدا. هانتوما ها هما les pièces اللي فيها، عرفتي فيها بزاف les pièces، فيها بزاف، راه كل pièce كتباع بوحدها ابتداء من 50 اورو، قالوا لي ابتداء من 50 اورو. هانتوما هذه كديري بها الاخر، ولكن هذه انا بلاتي، هذه بوحد، هذه حتى هي خصها تشرب بوحدها، ولكن ما عندي ما ندير، انا عندي هادشي هادي مع هذيك الماكينة الاخرى شارياها معاهم. ها انتوما ها هو هاد الراس اللي جا معاها، لا ما جاش معاها هاد الراس، ما جاش معاها، بلاتي نوريك الراس اللي جا معاها، بلاتي نوريك الراس اللي جا معاها، بلاتي هادوك الريوسه اللي جاو معاها، بلاتي ما دايرينهمش هنايا، هنا دايرين على اللغات، دايرينهمش هنايا. المهم هذا راه هذوك الريوسه هما اللي وريتكم. راه بلاتي غندير واحد الكيكه وغادي نوريكم الكيكه كتخرج فيها. صافي هذا هو الكتاب، هذه هي الكرتونه، ها هي قدها قداش، هانتوما قدها قداش، راه خويت داكشي البارح كله. هانتوما جا مع هذا، جا مع هذا، جا مع هذا الراس وهذا وهذا، هي هادي. عرفتي راه ماكينه، وهذه هي هذيك الماكينة اللي شريت ديال العصير اللي فيها كل شيء، هي هذه. هانتوما هو هانتوما كاد حتى هذاك شنو سميتو les épinards حتى هما كطحنيها فيهم. هانتي هادو هما les pièces اللي جاو معاها، هانتوما وها هي هادي، هادي هكا كتركب. اما كديريها على هذا الشكل، كديري العصير كتخلطي، اما كديريها هكا. كاين اللوز، كاين الخضره، ها هي هذه كطحن بها القهوه، ولكن حتى العطريه حتى هي يمكن لك تطحنيها بها، ماشي مشكل. راه عجيبة عجيبة عجيبه. عرفتي البارح جربت هذا واحد العصير، ما نعاودش لكم. هذه هي اللي كتصفي، ها انت كتجي على هذا الشكل هادي. صافي، كنتمنى يعجبكم الفيديو. بغيت نشارك معكم هذا اللحظة هذه باش تعرفوا les machines اللي مزيانين. زعما هادو هما les machines اللي مزيانين، شوية غاليين، ولكن راه هاد العصاره هادي راه باقي كنعقل واحد المراة كانت كنعرفها 10 سنين وهي عندها هادي، ما خسرات ما والو، باقا الموتور ديالها مزيان، 10 سنين وهي عندها. ها انتم هاد الشركة راه شوية غاليه، ولكن راه شريتها بلاتي 349 اورو، وهذه خلوها ليا حيت ملي في اونلاين في الانترنت، الا شريتيها من الانترنت كيخليوها لك ب 181 اورو، في تماك عندهم كتشريها ب 192، انا خلوها ليا ب 181 حيت عندهم في الانترنت رخيصه. صافي، هادشي كامل تقام عليا ب 530 اورو، ولكن راه les machines راه خلطي وديري الخبز، ديري الكيكه، عرفتي اللي بغيتيها. هاد الجوج هادو اللي بغيتيها يمكن لك ديريها بهم. احسن ندير لكم شي فيديو ونوريكم كيفاش كيخدموا بهم، ولكن ماشي دابا، على تيساع. ها انتم كنا نقول لكم ها هو هذا، ولكن هاد Kenwood Chef ديال اللي فيها الشيف، وهذه كما قلتو راه كاينه، هذه راه معروفه، Gastroback غزاله XXL، راه التفاحة بلا ما.